اهلا وسهلا الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كي دايرين مع رمضان؟ غدا اختي خارجه. Can you show them my mask? Wait. غدا قلت اميره، قالت لك show them my mask. That's اميره mask. يلا سيري. قلت لكم غدا دابا اليوم راه خامس في رمضان. عرضت على راسي وعرضت على ولادي هنايا في امريكا. لا ما عرضتيش على راسك ما درتي والو في هاد رمضان. ايوا عارضه على راسي يا اختي وعارضه على ولادي. البارح امير بقى كيبكي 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 كيبكي، حماق بالبكا. Wait تسنيم، حماق. عرفتي شنو حماق بالبكا؟ حماق بالبكا، مبغاش يسكت. قال لك رمضان، it's not fun in رمضان. Wait mommy، give me one second. ايوا اليوم عرضت عليهم، عرفتي ما عرفت على راسي، نمشيو نفطروا برا. عندنا واحد ال restaurant يمنيه، كان بزاف ديال ال restaurants كيكونوا كيديروا افطار. ايوا نمشيو نفطروا اختي ونفرحوا. بقى فيا داك البكا اللي بكا البارح بزاف. و stop mom. Emma, you look like قال لك nothing fun. Yeah. ايوا نديرو نديرو له Spider Girl when you put that on. فطر برا وشو ديك الاجواء كي داير داك ال restaurant زوين، ديك الاجواء ديال رمضان وداك الشيء باش ما يكرهوش رمضان داكشي، فهمتي؟ كنحاول ما عرفتش كيفاش انا هكا كيبقاو فيا ولادي ولا شي حاجة ما ونفرح حتى راسي. حتى انايا بغيت نعرض على راسي اليوم والله. يلا كبيدات، ملي مشيت تما كاين انا غنصور معاكم. يلا ايوا صافي الكبيدات، هنا خرجنا غادي، كتصب الشتا وشوف على جو زوين فن. كيعجبني انا هاد الاجواء في رمضان، والله العظيم احسن رمضان صراحة هو يجي في البرد. صافي هنا غادين جالسين كنفكروا فين غنمشيو. كاينه واحد ال restaurant يمنيه وكاينه restaurant فلسطينية كيديروا فيها الفطور. قلت لسيمين نمشيو restaurant فلسطينية زوينه، كتحمقني صراحة ماكله الفلسطينيين top صراحة زوينه. هذه هي ال restaurant دايرين فيها افطار، فيها الناس، راه فيها الناس. ما بغيتش نصور انا، راه كنبسع، كنحاول ما امكن نبسع على الناس، لان ديك راه كان برا التيراس والداخل فين جالسين الناس، غير انا كنصور البلايص الخاويين. ايوا ها السي سليمان فرحان مخرجنا. عرفتي واش عجبني؟ كيحطوا حاطين داكشي في الفخار. عرفتي دوك هاد الكيسان هادو البنات راه ديال الفخار. جابوا لنا التمر و حاطين داكشي، ديك الطبيصه ديال كيديروا الزيتون، كيديروا وسطو زيت العود والزعتر. عندهم الزعتر مخلط بالجلجلان، عندهم فيه شان عظيم كيجي فن. كتدخلي كيجيبوا كادو، كيجيبوا كاد الخبز، الخبز بحال البطبوط ديالنا ولكن داك الخبز من فوق السخون يا البنات، سخون. ومع تصوري مع فيك الجوع وتاكليه هكا كاينه بوحدو. والله العظيم عندهم كلشي تما، عندهم الفران، عندهم كلشي كيطيبوا تما. راه الفران تما كيبان، بانوا لي كيطيبوا الخبز. زعما كاينه، اش غنقول لكم، يجي الواحد هنا ياكل بوجهه احمر وما يخسر الفلوس ما يبقاش فيه الحال. ايوا جابوا لنا ال menu، ال menu خويتكم ما مولفاش بالمانيو. ايوا انا جلسنا كنقلبوا شكون سليمان ما كيعرف، كيقول لي كيقلبي ليا تيا شوفي ليا. ايوا جلسنا نقلبوا هنا وضروري نشوفوا الاثمنه. اختاريت هذاك خلاوها المصريين المحشي. اختارت المحشي واختاريت داك واحد الاكلة كنسمع بها في التلفازه، كنسمع الفلسطينيين كيقولوا. واحد صاحبتي فلسطينية دائما كتقولي طيبتها، سميتها المنسف. ودريتها غير باش نشوف ندوقها ولا ندوقها. وليت فويسيه، تحية الفواسه، كنقول فويسيه حتى فواسه معروفين بالهضره ديالهم التيوله وهذا. ايوا هي هذيك. ودرت واحد الطبسه. عرفتي يا البنات هاد انا راه ما كناكلش الخضره، وعرفتي هاد المحشي ملي كيقولوا المصريين واللبنانيين كتشوفوا في الافلام المحشي، المحشي احسن ما تقدري تاكلي في حياتك هو داك المحشي. وهذا البنات الفتوش، السمية الفتوش. قالت انا هاد السميات كنسمعوها في الافلام. عاد بقات كتقول لي هي هذيك جات اللي السربيه عاونتني في ال order، ما عرفت من order، هي بقات تقول لي سميتو. هاد السميات انا سامعاهم في التلفازه. كنبغيت نجرب الفتوش، هي شلاضه، شلاضه عادية ببصله، بصله ودايرين فيها الفلفله والفجل وداك التخربيق، وزايدين عليها بحال الخبز مقرملينو مزيان مزيان وحاطينو ولكن معطرين مزيان فيها الحامض داكشي فنه. هذا البنات هو داك المنسف. وهذا ما عرفتش شنو سميتو، هادشي المهم اكلات فلسطينيين. هذا المنسف وهذيك الاخرى. شوفوا البنات جوج طباص، انا قلت لها طبسي الواحد، قلت لها واش طبسي الواحد يقد عائله؟ قالت لي طبسي الواحد على الواحد. قالت لي الا بغيتو نتوما عائلة خصكم جوج طباصل، وانا كنت حمد طبسي كبير كون اورديت على واحد. ولادي ما كلاوش كاع بعدا الروز هذا، ولادي خداو بطاطا مقلية رانا اوردريتيها لهم. ايوا خدينا جوج طباصل، كاينه واحد، واحد بقى شايط، ولكن ما خليتوش مسات. ما نكذبش عليكم، جبت بواطه ودرتو فيها وديتو للدار. اختي مالو فابور، الدراري خداو غير بطاطا مقليه. خدينا الفتوش. المنسف. عرفتي البنات، داك المحشي ديال القرعة وديال داكشي، ويلي ويلي، احسن ما تقدري تاكلي في حياتك هو المحشي. انا كنت ما كناكلش الخضرة البنات، وكنسمع المحشي المحشي. واحد المرة مشيت عند واحد صاحبتي فلسطينية ولقيتها طيبه، ويلي يا البنات على من مذاق هذيك الخضرة اللي كيعمروها هما بالروز وداكشي، ويلي فيها واحد الحموضة وواحد البنه كتحمق. وما داك ورق العنب خلاص، اما القرعة يا البنات معمره كتحمق. ايوا انا كويدات، حيدوا لي هذا، مشينا. عرفتي كنضحك، كنتفكر بابا الله يرحمه كيقول كنا كنبغيو نمشيو شي بلاصه، قلنا باغي تخسروا الفلوس، يلا تخسروا الفلوس. قال لي دابا هنايا تفوج. انا اش غنقول لكم؟ ماشي عرفتي الماكلة باقا واقفة لينا، كيفاش نهضر والله العظيم. وبعد ما كلينا جوج دوك الطباصل اللي order ينا ديال اللحم بالروز، داك واحد سميتو المنسي، قالت لك المسني ولا المنسي. okay، هي ديك والاخر ما عرفتش سميتو. انا قلت لها واحد، قالت لي واحد راه صغير ديال واحد، وانا كنا ديك واحد يقد عائله. المهم ما كاين، بنادم يفوج على راسو مرة مره، خصوصا في هاد الغربة البنات. هاد الغربة اللي ما فوجتيش على راسك راه تطردقي، تفرقعي تفرقعي. ضروري مرة مره بنادم يفوج على راسو، خصوصا دابا في هاد رمضان. كاع اللي في المغرب راه شي كيعرض على شي، ما كاين هنايا كله في حاله، شي ما كيعرض على شي، كله في دارو كله في. وانا ما ساكن حدايا حتى شي واحد هنا. انا كاع دابا صحاباتي اللي عندي شي متتبعات ساكنين بروكلين بعاد عليا، اما هنايا ماشي ما كيعرض على شي. وانا نتسنى ما اللهم عرضت على راسي وعرضت على وليداتي ومشينا فوجنا، ولادي فرحوا مساكن، كان بقاو يبكيو. قال لك yes. Amira's going to wear short pants. I'm coming, I'm coming. قلت لكم البنات، ف ولادي بقاو يبكيو، قال لك رمضان ما فيش حتى شي حاجة زعما زوينة وهذا. وخرجتهم، قلت لهم ها رمضان، خرجتهم زعما وريتهم هذا، وصراحة درت بهم سبه. Short pants. Yeah, I'm coming, I'm doing video, mommy. ايوا قلت لكم في هاد الغربة شي بنات، في هاد الغربة هما اللي غيحسوا بيا. الا راه ما فوجتيش على راسك غتفرقعي. كنقولها ونعاود، ما فوجتيش على راسك. وانا فاش كنلقى شي مناسبة نفوج على راسي، كنفوج على راسي، ما كنبخلش على راسي. الا لقيت شي مناسبة نفوج على راسي، شفت راسي صافي عمرت كان. فاليوم صبحت على ولادي نيت، وصبحت نيت ما صبحت بقيت كنقول لكم كانت حدايا شي كل عائلة ولا شي واحد، تهزي ولادك وتمشي تفطري عندهم، ولا تعرضي على شي واحد يجي يفطر عندك حداك قريب. فقلت علاش انا نبقى نتغبن وعندي الحل، نمشي نعرض على ولادي ونمشي. كنت تما كاع ما نصور لكم، كان الناس، كان المسلمين، واحد الجو زوين، وعرضت على راسي ومشيت. هادشي اللي كاين الكبيدات. هذا اليوم الخامس في رمضان، صافي عرضت على راسي مرة وحده. ما نقوليش نعرض على راسي وتقول خا راسي رغبني تيعيا. صافي يا راسي، عرضت عليك اليوم، اجعل البركة على الشيطان. هادشي اللي كاين الكويدات. عرفتي شنو؟ ما نوليش ندوق الماكلة حتى الغدا، غدا غنصبح ميته بالجوع والله. الا كان براد، شي براد اتاي فوق الطبلة كيشجعني نوض نتسحر. هذاك البراد اتاي كنسخن شي بسيمنه، البراد اتاي هو اللي كيشجعني نتسحر والله العظيم، ما عرفتش علاش. دابا كاين لا اتاي نقدر بلاتي نعمر شي كويس ونخليه باش ياكل البنات، نزيد بلاتي ناكل شي بريوه، خصني شي حاجة حلوه. صافي غدا ان شاء الله كبيدات غنوضو بكري مع شي 6 الصباح، غادي نشدو الطريق نمشيو ديك البلاصة اللي باغا نتحول ليها. شي 3 السوايع ولا 4 ولا 6 سوايع، بعد المرة كتبان لي 3 السوايع، 4. المهم البلاصة اللي غنتحول ليها بعيدة بشي نقولوا 4 السوايع كاع، ما كان ال traffic لا والو. غنمشيو تما نقلبوا على الكرا، وهذا غينوضني سليمان مع 6 الصباح. فكويدات كنتمنى نكون خفيفة ظريفة عليكم في هذا النهار. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، لايكات لايكات الكويدات، وشجعوني الله يستر عليكم، الله يرغبكم، شجعوني والله، وشاركوا القناة ديالي مع احبابكم، مع صحابكم. ما تنساونيش من واحد like like like. واحد اللي ما مشتركش في القناة يشترك في القناة وبرك على زر الجرس. اول مرة كنقول هذا الجرس، الجرس، باش يوصلكم كل جديد، ودوزو بخير.